تخيلي بقى ان الكمية اللي قدامك دي كلها بصدر فرخة. مش بس كده، ده بدون فرم ولا اضافات، هتطلعي معاكي بحيلة ذكية اكبر كمية من البانيه. مش بس كده، ده بتتبيلة بجد عالمية، كفر ثابت. ازاي اقولك؟ تطلعيه بلون ذهبي وخطير ومقرمش من اول واحدة لاخر واحدة، قرمشة تقعد معاكي لتاني يوم. مش هيشرب معاكي نقطة زيت واحدة. اساسي كده معاكي في سفرة وعزومات رمضان. حطي لايك للفيديو واشتراك ومتابعة لو أول مرة بتشوفيني، وفعلي الجرس على الكل علشان يوصلك كل جديد. جبت معايا بقى صدر فرخة. صدر الفرخة بجيبه على بعضه عشان أقدر أغسله وأنضفه كويس. بغسله معايا كويس وأبدأ إن أنا أنضفه وأنقعه في مية بدقيق بملح بليمون بشوية صغيرين من الخل 10 دقايق، واشطفه واصفيه كويس. قطعيه بقى لشرايح زي ما انت شايفة بالشكل ده. أنا بوريكي السمك كده. بعد كده هبدأ إن أنا أفصل التقطيعات اللي أنا عملتها دي. في العادي ان البانيه بتاعنا بنقطعه بالشرايح كده بالعرض او بالشكل اللي هو المعتاد، اللي هو الصدر بناخده شرايح بالطول كده. جربي بقى قطعيه بالطريقه اللي انا بقطع بيها دي، هيرمي معاكي كميه رهيبه. احنا كل ده شغالين معانا في ربع بس، اللي هو نص الصدر. ببدا ان انا اقطعه بالشكل ده، والجزء التاني برضو هقطعه بنفس الطريقه. شايفين بقى القطعه اللي انا فصلتها وقطعتها دي؟ طبعا لو عملناها بالشكل ده مش هتستوي معايا كويس ولا هتتبل وتتشرب كده التتبيله. فبجيب كيس تلاجة وابدا ان انا احط فيه القطعه اللي انا قطعتها بالشكل ده، واقفل عليها كيس التلاجة، وابدا ان انا بالشاكوش بتاع البفتيك بايد الهون بظهر كوبايه المتوفر عندك، ابداي ان انت خفيفي كده السمك بتاع قطع البانيه ده. عايزينها بسمك ولا رفيع قوي ولا سميك قوي، سمك متوسط علشان تستوي معانا كويس وتتشرب معانا التتبيله. نزلت لكم امبارح فيديو البانيه المشوي بالطريقه دي، واللهم بارك على الكميه والتتبيله، وكمان شويناه مع بعض في الطاسه، وهسيب لك اللينك بتاعه في الكومنتات. تعالي بقى النهارده خلينا في البانيه المقرمش. هبدا ان انا اخفف السمك بتاعه بالشكل ده لغايه ما اخلص الكميه كلها. وتعالوا بقى نحضر له تتبيله عالميه. في الكبه او في الخلاط ضفت بصلايه صغيره جدا، اصغر بصلايه موجوده عندك، مع فصين مفرومين كده من الثوم، او فصين من الثوم هيتفرموا معانا. وحطي معاكي نص كوبايه من الحليب، او كده معلقتين كبار من الزبادي حسب الموجود عندك. انا ضفت عندي معلقتين كده كبار من الزبادي ومعلقه من الخل. عايزه اقول لك هتدي ريحه حلوه جدا للبانيه، وكمان هتسرع من عمليه التسويه لان الخل بيفتت كده الانسجه. نزلت بقى بالتتبيله دي على شرايح الفراخ اللي انا ظبطت السمك بتاعها خلاص، وضربتها كلها كده بالشاكوش بتاع البفتيك وتمام جدا. تعالوا نضيف التوابل. الملح هحط حوالي نص معلقه صغيره، ربع معلقه صغيره كده من الفلفل الاسود. هضيف كمان معايا رشه كده من الحبهان وورق اللوري المطحون، بيعلي يا جماعه التست وريحه التتبيله فوق ما تتخيلي. هحط كمان معايا بصل وثوم بودره، حوالي نص معلقه صغيره من كل حاجه. انا بضيف كده البصل على الثوم البودره علشان بيمنع التكتل بتاع البصل البودره اللي احنا بنلاقيه دايما. وهبدا ان انا احط معايا نص معلقه صغيره من البابريكا، ورشه من الزعتر كده حوالي ربع معلقه صغيره، ومعلقه صغيره من اي توابل موجوده عندك، 7 بهارات، تتبيله بانيه كده اللي هي بتاعت فراخ، تتبيله شيش طاووق، تتبيله شاورما، التتبيلات اللي انت بتحبيها. انا بحب تتبيله الشيش طاووق كده في الفراخ، فضفت معايا معلقه صغيره كده مليانه. كده التوابل اللي انا عايزاها جاهزه. هبدا ان انا اقلب بقى الكلام ده كله مع بعض. التتبيله دي يا جماعه بجد رهيبه، تقدري تعمليه وتفرزيه كده في التتبيله بتاعته، بس ما تضيفيش الملح علشان الملح بيزيد معاكي وهي في الفريزر. تقدري ان انت تتبليها وتسيبي الملح قبل الاستخدام وتحفظيها معاكي لرمضان كده، مفيش اي مشكله. هبدا ان انا اعمل بقى البانيه بالشكل ده، ويفضل بقى ان انت تسيبيه عندك في التلاجة قبلها بيوم، 3 4 ساعات حسب الوقت المتوفر عندك، بس اقل حاجه 3 ساعات كده يتشرب من التتبيله. حضرت معايا وحدايه بيض، عليها نص كوبايه حليب، رشه ملح وفلفل اسود، طبق فيه دقيق بس. والطبق التاني بقى هبدا ان انا احط فيه الخلطه بتاعه البريدنج او البقسماط كده اللي احنا بنعمله من بره. انا ما بحبش بقسماط ساده بس، ولا الكيس اللي هو بتاع التوابل او الفيجيتار البارد ده بس. لا، انا بحب ان انا اعمل ميكس كده، خليط بين كذا حاجه، وبيطلع الطبقه مقرمشه ولونها ذهبي، والزيت ما بيتحرقش ابدا. ضفت حوالي نص كوبايه من البقسماط الناعم اللي هو الفتات بتاع الخبز، سواء الجاهز او من السوبر ماركت، اللي هو اللي انت محضراه في البيت او بتاع السوبر ماركت حسب رغبتك. كيس كده من الفيجيتار البارد، اي ماركه بتستخدميها، عشان طبعا يتبل الطبقه دي معانا ويكون ليها طعم حلو. ضفت معلقتين كمان من النشا. النشا عايزه اقولك هتديكي
لون ذهبي خطير وقرمشة تحفة. وكان عندي الكيس اللي هو بتاع الكريسبي ده، اللي هو البقسماط المقرمش الكريسبي، ضفت منه شوية حوالي ربع كوباية. لو انت حابة، مش حابة طبعا استغني عنه. وأقلب الكلام ده كله مع بعض. هضرب بقى البيضة كويس جدا لغاية ما يكون مفيهاش أي خيوط كده، علشان ما تحسيش بالبيض كده على الطبقة بتاعة الفراخ، تبقى هي والحليب كده خليط واحد، وتقدري تخففيها بالمية، مش لازم حليب ولا حاجة. هبدأ بقى إن أنا آخد قطع الفراخ بعد ما اتبلت شوية، هحطها في الدقيق. هحطها يا جماعة في الدقيق وأقفل كده المسام بتاعتها بالدقيق. عارفة كده لما تيجي تعملي طبقة بانيه وتسيبيها شوية بعد ما تعمليها بالبقسماط وتحسي إن هي اتشربت طبقة البقسماط أو البقسماط بقى مبلول عليها؟ جربي بقى تحطيها في الدقيق الأول، هيقفل كده المسام بتاعتها، وهتكون طبقة زي طبقة عازلة كده، مش هتخلي البانيه نفسه يشرب معاكي البقسماط اللي على الوش خالص. حطيتها في الدقيق، قفلت المسام بتاعتها، هنزلها في البيض والحليب. بعد كده ابدا ان انا اطلعها عندي على الطبق بتاع البقسماط المشكل كده اللي احنا عملناه. اهم حاجه لما تيجي تحطيه في البقسماط كده، تبداي ان انت تضغطي عليه بايدك كويس جدا. الحركه دي بتخلي البقسماط يمسك جدا معاكي على قطعه الفراخ، وبتبططي كده قطعه الفراخ بمعنى اصح، فبتديها سمك اقل شويه وحجمها بيزيد معاكي وبتكون ممتازه جدا. بصوا كده، شلتها من البيض بعد الدقيق وهحطها في البقسماط. بصوا بقى الحركه اللي جايه، اضغطيها كويس قوي عشان البقسماط يمسك فيها، وكمان تديلها كده فرده معاكي. بصوا كده، حلوه جدا. خلاص بقى هخلص الكميه كلها، بحطها معايا كده على صينيه وبينهم اكياس تلاجة. ما شاء الله صدر الفرخه عمل معايا كميه رهيبه جدا. تقدري طبعا تحفظيها بقى في الفريزر بالشكل ده في اطباق فل كده، وتطلعي منها على التحمير على طول. تعالوا بقى دلوقتي علشان تحمريه وتشوفي التسويه المظبوطه بدون ما يتحرق ولا حتى الزيت يتحرق. زيت غزير على النار، الزيت معايا سخن كويس جدا جدا، ودرجة الحرارة على أعلى درجة حرارة. بختبر كده الزيت، شايفين سخن جدا. أبدأ بقى إن أنا أنزل القطعة بتاعة البانيه زي ما انتوا شايفين، بنزلها على أول 5 ثواني كده على درجة حرارة عالية. بعد ما تمسك نفسها وتبدأ إن هي تشد نفسها شوية، أبدأ بقى إن أنا أهدي معايا درجة الحرارة لدرجة حرارة وسط، ولا تخلي النار هادية قوي طبقة الكريسبي دي تفك معاكي والبانيه ينزل ميته والدنيا تبوظ، ولا تخلي النار عالية ياخد لون من بره ويكون لسه ني معاكي من جوه. خلي النار بتاعتك متوسطة. بالطريقة دي هيقرمش ويلون معاكي من بره ويكون من جوه مستوي. شايفين بقى اول كده بعد ال5 ثواني او 10 ثواني تقريبا، ببدأ ان انا اقلبه على الجنب التاني. عارفين ليه؟ علشان بتحسي ان البقسماط كده اتجمع معاكي فوق قطعة البانيه، فلما بتقلبيها بالشكل ده بتنزل بقى البقسماط اللي كان اتجمع عليها. خاصة لو مش أول دور بتحمريه وبتحمري دور بعد كده، تحسي إن لو في بقسماط محروق تحت بيطلع معاكي على الطبقة من فوق وخلاص هيمسك فيها. فلما بعد 10 ثواني تقلبيه على الجنب التاني، بينزل أي بقسماط زيادة فيه كده في الزيت، فبتفضل بقى قطعة البانيه من الجنبين أخدة لون ذهبي مميز وحلو جدا. خلاص بقى بسيبها على النار الوسط لغاية ما تتحمر وتقرمش معايا من الجنبين. في آخر ثواني ببدأ إن أنا أعلي النار مرة تانية، بعلي النار تاني على أعلى درجة حرارة لغاية ما البانيه يقرمش أكتر، وكمان يطرد أي زيت زيادة كانت البانيه شربه عندي. وبكده هتعملي من أول واحدة لآخر واحدة لونها موحد. والنشا يا جماعة ليها دور أساسي جدا معانا في حتة اللون بتاعة البانيه دي، إن بتخلي معاكي الحاجة لونها موحد من أول واحدة لآخر واحدة. شوفوا لي بقى ما شاء الله الكمية اللي طلعت معايا من صدر فرخة. أنا بصراحة كواحدة كده في البيت عندي ما عدتش بعمل البانيه غير بالطريقة دي. يعني مش بجيب بانيه كده شرايح والراجل يحط لي في الكيلو 10 قطع ولا بتاع، هو صدر فرخة وبعمل كده. مكرونة بقى، سندوتشات، رز مبهر، كلي زي ما انت عايزة. طعم وتتبيلة خطيرة وقرمشة وكفر ثابت، مش قادرة أقولك. جربوه، متأكدة إن هو هيعجبكم جدا. ما تنسوش حبايبي لو عجبكم الفيديو اعملوا لي لايك واشتراك ومتابعة، وانتظروني في فيديو جديد ووصفات جديدة كل يوم إن شاء الله. مع السلامة.